السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كيما عودتكم هاد الخطره غادي ندير لكم فيديو على لي بارفان. ميرسي بور لي كومونتير. توجور في البدايه نقول ميرسي بور لي كومونتير، ميرسي كاع لي البنات اللي راهم يتفكروني ويخلوا لي ان كومونتير. اليوم جاتني ليدي باش نفيلمي لكم هاد لا فيديو بيسكو راكم شايفين الحال كي راه داير. دونك لو غو تاعنا والميول تاعنا تاع لي بارفان يتبدل سولون لا سيزون، سولون لي زورمون، سولون لا سيتوياسيون، على حساب لا بيريود اللي تكونوا فايتين بها، على حساب لاج. دونك غادي نتقاسم معاكم ديرنييرمون شنو جديد في لا كوليكسيون تاعي، شنو هما لي بارفان اللي نديرهم في هاد لا بيريود تاع البرد، النوم، تاع الشتاء. دونك بلا ما نطول عليكم نبدو بسم الله. دونك في البدايه غادي نتقاسم معكم اليوم شنو درت كون بارفان. اليوم درت هذا ستا نوفو بارفان اللي دخل لا كوليكسيون تاعي. هذا غوتشي كوليكسيون بريفي، غوتشي دو ايس اوف دو تيجر. دونك ستا بارفان هذا جاي لو بارفان تاع لو ستيل تاع نيميرو 5 دو شانيل، ان بارفان انتونس. مي درته اليوم، درته في نهار حامي في السخانه، ما حملتهش بصح درته اليوم نورمال، حسيته نورمال وعجبني. باغ كونطخ ان بارفان اللي تشموه في هاد لا بيريود تاع البرد وكلشي. كيما نعرفوا في لا بيريود تاع البرد والشتاء يليق دي بارفان اللي يكونوا انتونس، اللي يكونوا امبري. هذا سي ان بارفان امبري فانيي، فيه العنبر وفيه لا فاني. ليبرو لو ستيل تاع شانيل نيميرو 5، تاع كوكو شانيل، تاع شاليمار. هذا يعجبكم. ماشي ان بارفان ليبرو هاد لو ستيل تاع هيبنوتيك بازون، ما غاديش يجيهم تري تري انتونس، غير لا داروا في نهار حامي في السخانه. سينو هذا هو لو جور تاعه. دونك هذا لو بروميي بارفان اللي اليوم درته تاع هاد لا بيريود. نفوتو ان دوزيام بارفان في لا ميم كاتيجوري. هذا كيما قال لك صغير ومحاينه كبار. هذا سي لو كوكو شانيل، كوكو شانيل لوت بارفان، عندي 50 مليلتر. هذا ان بارفان كيما قلت لكم الميم كاتيجوري، لي بغي نيميرو 5 دو شانيل. هذا ينجم تاع الشتاء وتاع البرد وتاع النوم. و ان بارفان لا توني تاع اكسيلونت، ديري غير بشيت وحده ولا زوج تقعدي تشميها كاع لا جورني، ميم في لي فيتمون يبقى 2 جور. وانا جو لو تروف با بلي هذاك لو بارفان اللي في هاد لا بيريود ماشي البارفان اللي يسرع، بصح كنت ديروه في الصيف يغمكم. و سي ان بارفان تري كلاس، كوكو شانيل. ما على باليش لا وصلت لكم لي نوت، مي البنات توجور نقول لكم لا بغيتو تشموا ان بارفان روحوا شموه وجربوه، عاده انغاجو فيه. كملوا في الميم كاتيجوري. البارفان هذا بالك الى موان انتونس كو هذا، الى موان انتونس كو لي دو زوتر اللي وريتهم لكم. كوكو مادموزيل دو شانيل. انا عندي لود بارفان، كاين لود بارفان انتونس. لود بارفان انتونس ما جايش فيه لا نوت، انا يجي لود بارفان يعجبني خير في ديك لا نوت متالي دو فريشور. الانتونس ما فيهش، جاي مغموم شويه. دونك هذا تاني لا توني تاع اكسيلونت وتاع هاد لا بيريود. وكاين اللي يديروه ميم في الربيع، اللي يحملوا لي بارفان. هذا سي ان بارفان فلوري بوازي، توجور لا نوت تاع لي شانيل تلقوا هذيك لا نوت بوازي في لا فان. دونك نكملوا في لي ميم كاتيجوري دي بارفان انتونس. دونك شحال رانا لو 3 لو 4 بارفان سي l'hypnotique poison de chez Dior. انا عندي اون تيستور اوريجينال فرونسي. hypnotique poison de chez Dior. هذا ان بارفان تاني تاع هاد الوقت تري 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 انتونس. سي لاموند افيك لا فاني، لاموند امير، هذاك اللوز المر ريحته مع لا فاني، يعطي ان بارفان تري كلاس. ولا توني تاعها لي اكسبسيونيل. دونك لي بغي هاد لو ستيل تاع لي بارفان انتونس توجور نهضر لكم على هاد الوقت. دونك hypnotique poison. و سي ان بارفان اللي ماشي بارتو وين ما تدوري تشميه، بصح سي ان بارفان تري كلاس.
تسقسوني على لي تيستور البنات شرو عند واحده تكون كونفيونس ولا واحد يكون كونفيونس تكونوا عارفينه باللي يجيبه من ليترونجي. ما تشرو جينيرالمون لا توني تاع لي بارفان اون تيستور بلوس كو لي بارفان اللي تلقوهم في البارفيومري افيك بواط. يديروا لو تيستور بلو كونسونطري pour attirer les clients. هذه دونك نكملوا. قلنا hypnotique poison. انا عندي لود بارفان. نكملوا عندي لو بارفان في même c'est le poison girl de chez Dior. Le poison girl, كملوا avec les poison girl de chez Dior. Il est moins intense que l'hypnotique. جاي ليبري لو ستيل تاع بارفان تاع سنسويل. هذاك لو بارفان اللي جاي فانيي فيه لا روز ويخلي هذاك لو فون تاعه فانيي هذاك الشباب اللي يبقى. دونك hypnotique poison girl je veux dire. اللي تبغي poison girl اوتوماتيكمون غادي تعجبها لا نوي تريزور à la folie. alors la nuit trésor à la folie انا عندي 50 مليلتر. لا نوي تريزور à la folie فيه لا نوت تاع لا روز في لو فون تاعه. لا روز هذيك لا روز فانيي السنسويل اللي يبقى في الميم كاتيجوري كو البوازون جيرل. تانيك نروحو تانيك في الميم كاتيجوري البنات جون بول غوتيي لا بيل مي لود بارفان انتونس. لود بارفان انتونس اللي يبغي اديكت دو شي ديور ويبغي لي بارفان اللي جاي فانيي واللي يبقى هذاك لو بارفان لي شباب. دونك ننصحها بهاد لي بارفان. هذا ثاني سي ان نوفو بارفان اللي دخل في لا كوليكسيون تاعي. هذا شي تاع بوكو بلوس على جال لا بوتاي تاعه مي عجبني. ان تري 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 بون بارفان. لا توني تاعه كيما قلت لكم بنات اكسبسيونيل. تانيك هو اون بون توني بارابور لود بارفان انتونس. بارابور لود بارفان جاني بوكو بلوس فلورال. مي هذا فيه لا روز فيه لي فلور وفيه لا نوت دو فانيلي انتونس. دونك بلا ما نسالكم ان اوتر بارفان اللي نبغيه وراني غادي نكمله وغادي نعاود نجيب اون اوتر بوتي راه جايتني في الطريق منه. سي غود جيرل. غود جيرل سي لو كلاسيك سي الاول. غود جيرل هذاك الغوج ما عجبنيش جاي فرويتي بالبزاف. غود جيرل سوبريم جاي سكري. مي هذا سي هذا كود كور. هذا لو بارفان اللي درته في المارياج تاعي واللي نشريه ان شاء الله غير مليته. دونك عندي اون كوفري. دونك غود جيرل سي ان بارفان جاي انتونس جاي سكسي. لو ديبار تاعه ولا فان ماشي كيف لو ديبار انتونس مي لو فون تاعه اللي يبقى فيك شباب. بارفان اللي يقعد جاي فانيي جاي. دونك نكملو توجور مع لي بارفان تاع هاد الوقت. لو سي دو شي جورجو ارماني. غادي تشوفوا هاد لا بوتاي شراها باقي فيها ان فون. هادي بورتون اون 50 مليلتر بيسكو عندي بوكو دو بارفان. وانا بارفان ماشي نديه معايا في ساكين. بارفان نوتيليزيه جينيرالمون ملي يكون في الدار بزاف. البنات اللي يديروا البارفان برا ما نتحملش. دونك هاد لي بارفان ديريهم في الدار ديريهم. دونك توجور راه باقي فيه ان فون. هذا شد لي واحد 4 ولا بلوس. وشوفوا الليكيد كي ولا سي هذا انديمودابل. خرج موراه سي انتونس وخرج موراه سي باسيون. هذاك سي باسيون انتونس هذاك راني باغيه بصح مشيت حد الوقت. انا سي باسيون انتونس عجبني لو بارفان مي نديره في لا بيريود تاع الربيع تاع الخريف البديه تاعه ماشي تاع البرد والنو. دونك هذا سي اود بارفان كلاسيك. نكملو شرح باقينا لو ميور بور لا فان. باقينا لو بارفان اللي ما استغناش عليه في حياتي سي الين هذا اود بارفان. الين اود بارفان الاول كنت نشري الين اود تواليت اكسترا اوردينير.
لا فريشور تاعه، لانتونسيتي، لا تونو تاعه اكسبسيونيل. نبغي هذاك لو بارفان. نعاود لقيته ان شاء الله، سي سيغ اللي غادي نعاود نشريه. كان باقي لي غير لو فلاكون تاعه. لوت بارفان انا يبان لي هذاك هو اللي ما يحملوش الين لوت بارفان. جو بونس با لا غادي يحملوا هاد لا فيرسيون تاع الين، بيسكو هادي بانت لي الين عود ماجيستيو. هذا سي ان بارفان اكسبسيونيل. اللي يبغوا لا نوت تاع العود ميلونجي مع لو فون تاع الين غادي يعجبكم. ولا تونو توجور نقول لكم بلي لا تونو تاعهم لي دو اكسلونت. دونك كملنا كاع ابار هذا اللي بقى لي فلور موسك دو شي نارسيسو رودريغيز. هذا ما عندي في نارسيسو. فلور موسك انا ما نستعملهاش بكثره في هاد لا بيريود. نستعمله كاين اللي يبان لهم انطونس ويديروه في ليفر، مي انا نستعمله في الربيع في ال في في الخريف والشتاء. هو هذاك لا روز افيك لو فون موسكي اللي تشموه بريسك كاع في لي بارفان دو نارسيسو. هذاك لو بارفان اللي يبقى فيك جاي حلو، جاي موسكي على فان، جاي بصح خفيف. انا يبان لي ما يبانليش انطونس كوم هاد لي بارفان اللي قلتهم لكم. ديرنييرمون سيت ان بارفان هذا شريته غير ديرنييرمون، صافي اون سيمين ميم با. بربري ماي بربري بلاك. هذا ان بارفان لا تونو تاعه البنات اللي يبغوا لودور تاع الورد. داك الورد ميم لو كرياتور تاعه يقول لك كي دخلتي ان جاردان في لا بلوي في العاصفه، الورد لانطونس وشباب ان بارفان تري كلاس. هذا بربري بلاك بلوش الي ليجي بارابور لهذا، بصح هذا لا تونو تاعه تاني ما عندي ما نقول فيه. دونك هذه لا فيديو تاع اليوم البنات، بلا ما نطول عليكم تقاسمت معكم لي بارفان لا بلوبار دي بارفان اللي نوتيليزيهم في لا بيريود هذه تاع الشتاء. نسيت ان بارفان سي لو ميس ديور لود بارفان. ميس ديور لود بارفان سي ان بارفان تاع تانيك هاد الوقت. سي ان بارفان فلوري بوازي على فان، فيه لي فلور اي لا فان تاعه جاي بوازي. كاين ميس ديور تانيك لو بارفان هذاك اكسيلون تانيك في هاد لا بيريود. دونك بلا ما نطول عليكم البنات، هذه هي لا فيديو تاع اليوم. بغيت نتقاسم معكم لي بارفان اللي نستعملهم بكثره في هاد لا بيريود، باش اللي حابه تشري ان نوفو بارفان ولا اون موا تدي اون ايدي. بلا ما نطول عليكم البنات، تقاسموا معايا لي بارفان اللي راكم تستعملوهم في الشتاء، واش هو لو بارفان اللي راكم تديروه بكثره في هاد لا بيريود. ودعموني وما تنسوش تخلوا جيم في لا فيديو وان كومونتير، وباش تكبر القناه تاعنا. شفت ديرنييرمون بلي كاين تفاعل قليل. هذه لا هاد ديكور راجيني راني نجبد من لاشين يوتيوب، بيسكو انا لاشين يوتيوب قلت لكم راني دايرتها غير بور باسي دو طون افيك مي زابوني. هذا ما كان. دونك ماذا بيا نشوف التفاعل، نشوف الدعم باش نكمل لكم بفيديوهات جدد. والسلام عليكم.